حجزت انا فيلم على بكره. صدق؟ وش الفيلم؟ فيلم وش اسمه؟ تو نازل. ايش يعني؟ باركر. ها؟ نيكست باركر. يلعن ام الزومبي. يمه، دقيقة دقيقة، يا ربي يا ربي. سعود سعود، الحارس الاسود يهجم. دمجني الله يوفقك، قلبي صار اسود. سعد والله انه تحتي، والله انه تحتي، يقول لي تعال. ما يهمني علينا. اي ايوه ساعدني، سوي شيء مفيد. احمد. ها. السلام عليكم، احمد وشنكس بونج، مقطع جديد. مقطع اليوم ماينكرافت الجزء الثاني. نزلنا الجزء الاول قبل اسبوع ونص تقريبا، هذا الجزء الثاني الان. حاولنا نحن نقوي نفسنا عشان تعرفون انتم ايش بيصير. تكلمت انا قبل، ما بحرق عليكم، اخليكم تشوفون المقطع. وباذن الله الحلقة القادمة راح نسوي فيها زي الجيش الصغير كذا، نجمع كل اخويانا اللي نعرفهم وتعرفون وين بنروح. مالكم بالطويله، مشاهده ممتعة. لا تقصرون معنا، ضغطك على زر ال like والاشتراك وبس. مشاهده ممتعة باذن الله، يكون بكره او بعد grand للي بيسال يعني، عشان ما حد يتعب نفسه يكتب. الله يسعدكم، مع السلامة. صلوا على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. عندي فكرة عندي فكرة عندي فكرة. تخلي بداية المقطع نقوم من النوم على طول. يلا خلينا نرقد، يلا. او النوم تبدا. فهمت؟ دقيقة انت ولا كل زق. كل زق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، احمد او شنكس بونج. الان live commentary يا اخوان، نلعب ايش؟ ماينكرافت. طبعا اشرح لكم بس على السريع، غيرنا وهاجرنا من المنطقة القديمة وضبطنا وضعنا وسوينا كهف بوريكم عليه. خفت حالي. وجمعنا لنا اشياء طيبة وطحنا على ريفن وطحنا على مكان اسطوري. الزبدة طحنا على مكان اسطوري مرة شيء رهيب. الزبدة احنا بنروح النذر شكلنا، ما نبغى يوم caving. بلا معنا كل شيء، ما نحتاج شيء، نبغى نروح الكهف النذر اقصد، ولا نبغى نسوي potion ات يا احمد؟ بعد ورب العزة شميت. سعد سعد طفني طفني، الله يقطع في يدك. الله سعد تضغطني تكفى. يلا يلا خلنا. اوه ترى بيجي الليل يا سعد، بيجي الليل. ها ممكن اعرف وين حطيت الاكل انت؟ الاكل خله في ذا المكان، خله في ذا المكان. شوف والله ما عاد في اكل يا ولد، والله ما عاد في اكل. طيب خذينا كل ال iron. اي شيء خله يطبخ الحين، اي شيء خله يطبخ ونظم بالله، نبغى نكون منظمين. الزبدة انها في مزرعة بعدين بنعدي عليها، وفي لاما قاعد تهرب مني ما ادري ليش. ليش تهرب؟ ليش يهربون هذه؟ اوه الزومبي هذا لاما ولا خروف؟ هذا لاما، اول مرة اشوفه ترى، اول مرة اروح الكتابة. بالله عليك. سعد في سرير اصفر بس لو بجي. ما شاء الله على قلة الأدب. دقيقة دقيقة عندي ناس نايمة. ما شاء الله، قوم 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 قوم، أبغى السرير. قوم اخلص، قوم. وجع، ايش تبيع أنت؟ ما يبغى يبيع لي. بيع اخلص. تبغى سريري؟ الله يقطع الصغير كيف خش؟ نقصت عليها. هذا كت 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 من هناك. لا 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 ما مات فيك. لا السلام عليكم. خلاص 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 والله خلاص. حق القرويين. لا بس نسيت كيف احطها يعني. انا اعلمك، اول شيء ما احتاج obsidian. تبي نستخدم ال obsidian ولا اسويها باللافا؟ لا باللافا هذه قدنا محترفين. انا محترف يا سعد. تعال انك تبي تسويها. انا ابطيء. طيب تعال، طيب تعال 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 اوريك، تعال اوريك. ترى اجمع لك cobblestone. ما احتاج ما احتاج ما احتاج. كذا. ما شاء الله. بعد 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 بعد. سعد! والله ما حطيت شيء والله. كيف احترقت؟ ايوه يا سلام عليك. معك flint؟ يا عمري. يا سلام. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. اول شيء كل معك bow، ترى في هذاك اللي يقول موجود هناك. باقي ما اخذت bow، دي bow حقي نسيته هنا. ما في bow ترى في الصندوق. ما في. كلها مع ناصر، كل الاغراض مع ناصر. خلاص بسوي لك bow، بسوي لك bow، بسوي لك bow. لحظة لحظة سعد دقيقة. بسوي لك bow. كذا ابشربي وانا ابو محمد جديد وكالة. مجدوعي. سعد، اخذ عين ال Enderman ولا خليه عشان ال End بعدين؟ لا، ما نحتاج، لا، خلينا نحتاج عشان بعدين ال End. يلا يلا يلا. عشان نختم اللعبه. لا، توكلنا على الله. اسبوعين، لا ما اله نبي الا حرب ها. الله. احنا اخويا الحين. ال obsidian باقي معي. طيب، لازم نحفظ مكان البوابة عشان ما نضيعها. يا ويل امي، صدق، لا اله الا الله. احمد احمد احمد، معي صندوق، دقيقه، بحط فيه اغراضي الزايده، لا تحط اللي معك شيء زايد. مثلك، حلو حلو الحركه. يا ولد، اقسم بالله اني قامت اللي قاعد يطير هناك. ما شاء الله، جايب أحمد، سرير. أحمد، أحمد. نقدر ننام هنا؟ ما ادري احمد، انا بفسخ دروعي، والله ما اموت. تدري، ابى اطلع ب full armor، full armor، full armor iron. سعد سعد، قاعد اسوي معي اغراض. بالله ما نبغى مزح، okay؟ ما نبغى مزح هنا عشان ما يرتفع الضغط عندي والسكر. احمد. لا لا، ورب يمينك. والله لا، وقسما بالله يا سعد لو تقعد تمزح تكفى. يا ولد، معنا اغراض والله ثمينه، بالله يا علي. لا، ما 13. تكفي، لا لا، بطلع في ال armor، بطلع في ال armor، انت تطلع كذا. اي خلاص، ماني ماخذها، ما ادري والله. طيب. لا لا لا، سعد سعد، الله يقطع. يا احمد، شايع ابو شايع فيك. هذا انت؟ ابلع، والله لا اخذ اغراضك كلها، والله ما تاخذ منها، انا اوريك. كيف دريت اني هنا؟ قاعد الحق، شفتك. ايوه. السلام عليكم. ايش تبي؟ ايش تبي؟ ما أبي خلاص. شيء، أبي شيء، خلاص. ما باخذ ال diamond اللي عندك، ال diamond اللي عندك انا اللي باخذه. عندك diamond؟ انت مت ب iron. طيب، يلا روح موت مره ثانيه. لا. لا لا لا، اقعد كذا، نقعد كذا. لا، خلاص. طيب، احلف انك ما تطيحني. والله يعني باذن الله ما نهاية عمري ابي اضربه بخشب الحين. وين نزلت معه انت؟ ما ادري، سويت طريق ظاهر. سعد وينك؟ والله اني قامت، معي diamond، معي diamond يا سعد، والله اني شفتك سعد، شو وداك شو؟ شباب، كيف اروح هناك؟ اتوقع يمديني يا احمد. ايش هذا الصوت؟ يو. انت وراي، عليك امر الله، اغراضي يا احمد، اطيح مره ثانيه بتموت. بال diamond اللي معك. الله، ايوه. سعد. سعد. من وين ال golden apple؟ ها؟ من وين ال golden apple؟ احمد. من وين ال golden apple؟ تكلم. ايش هذا؟ من وين ال golden apple؟ احمد، بموت، عطني. سويتها. كيف سويتها؟ بلوكات gold، ما انا اقول لك ابي gold. وانت قاعد تستخدم ال gold اللي قاعدين نجمع عشان تسوي لك تفاح. طيب، خذ هذه. لا لا، جيب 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 هذا، جيب جيب هذا، جيبه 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 جيبه. تبغى صدرك ال diamond؟ حقي. تبغى صدرك ال diamond؟ طيب. ما تفتح فمك، والله ما تفتح فمك. حقي يا احمد. ما حد قال لك، والله والله ما حد قال لك. خذ الخشب ذا، ها، خذ هذا، ها، خذ هذه اربع اكلات، خذها، ها، خذ هذه bow، ما في، ما شاء الله stack arrow. انتبه انتبه تضرب واحد منهم، okay؟ من الحين اقول لك. سيف ال diamond. انتبه سيف ال diamond يروح تلقاه باللافا يا سيف. طيب اسمع، تدري ايش بنسوي الحين؟ الحين يبغانا نسوي ندور قلعه، تدري ليه؟ ايوه، ليه؟ عشان نذبح هذاك الفلامينجو اللي يطير، مدري اسم امه، الفليمي flame. واحد يطير ناري كذا. ايوه. مولع. ناخذ منه العصا حقته، شفت العصا حقته؟ ايوه. اذا حطيتها مع عين ال Enderman توديك على مكان ال Nether، ال End قصدي. ال End. ايه. إيه. عشان كذا لازم. حلو. بسرعه ببدا ادور القلعه، لو اطلق على هذا اللي يطير، شو اسمه اللي يطير؟ Ghost Man؟ ما ادري، ghost اسمه كذا بس. يلا يلا، السلح صدق. ما نضيع يا احمد هذه. حطيت تخزينها عندي. بشمع. اي، حلو حلو حق التشميع. لا تشمع واجد، بس عشان نعرف طريقنا. يا ولد، في خنازير، في ذولي، عندي صغار. صغير، اي زي زومبي، زي زومبي. يهجم. هذه جمع، هذه جمع، هذه جمع، هذه جمع صغير فيها. موجود سعد. إيه. سعد. ها. لقيته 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 لقيته. تركي تركي. القلعة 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 عندي. يا عمري وينها؟ هذه اي والله القلعة يا عمري. دقيقة دقيقة. انت نبغى respawn ها. اي لابس. نبغى respawn، نبغى respawn حق ذا. لا رميت هذه بديت القمطه عندي. اخوي من نزلت انا والله اني خايف يا احمد. انا ولا ما بسم الله نزلت. صندوق صندوق صندوق. ايش فيه؟ يا باخذها احتياطا بعدين اذا جاء ناصر اعطيه القمائم. وين رحت؟ والله هذا ال block جامد يا ولد، ودي اخذه. هنا هنا تعال تعال تعال. اي والله العظيم انك صادق. صندوق golden horse وذا flint and steel و iron. كم كم كم. تعال عندي تعال عندي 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 الطريق. سعود سعود الحارس الاسود يهجم. هذا نقدر هذا يعطينا راس. ترى قوي والله انه قوي يا عمري. هذه واحد باقي باقي باقي. دمي يعطيك يضعفك يضعفك. ايوه خليه دمجني الله يوفقك. قلبي صار اسود. قلبي صار اسود. انا لقيت ال respawn، لقيت ال respawn، لقيت ال respawn عندي. احمد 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 عندي respawn، عندي respawn، عندي respawn حق الفلامينجو. وينه؟ شوف هنا. بهجم عليه بهجم عليه. يمدينا نحشره يمدينا نحشره، المكان ضيق يمدينا نحشره. انا بشم خرجني. انا بشم عندي. لا لا نبغاه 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 حي، نبغاهم يرسبلون. لازم نجمع منهم الفلامينجو. لا ترسل الفلامينجو بعد يا اخي، قصدي نجمع ما ادري شو اسمها العصا، لا تكسرها. اضربه اضربه. عطوك عصا برتقاليه. عطوك؟ ايوه اخذت واحدة. كم نجمع واحدة لازم؟ ما ادري على كل واحدة لازم، والله ما ادري. رسبنوا ارجع اذبحهم. ايوه رسبنوا ثلاثة. ثاني شقوني شق. ساعد عندي أيوة واحدة. A few moments later. بقى احد؟ بقى هذا بس؟ لا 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 ضربتني ضربتني يا سعد. يا عمري مع واحدة هذا. لا في رسبنوا. كم معك؟ معي 10. خلاص حلو 123. يا سلام. احمد اصبر اصبر. لقيت شموع لقيت شموع لقيت شموع سعد. لقيت شمعة لقيت شمعة. تعال تعال تعال. ايش سويت؟ احمد والله الله يلعن ذا النكبة يا الحمار يا الحمار يا الحمار. طيحهم طيحهم تكفى. حمار انت يا سعد. حمار والله ما يفكونا. ابعد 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 والله ما يفكونا والله. يا ويل امي ويل امي. ليش تضربه ليش؟ لا يكون يحقدون علينا بالغلط. كيف ننزل الحين؟ تعال تعال سعد والله انه تحتي، والله انه تحتي يقول لي تعال. ما يمين علينا. اي ما يمين حارقين بعد. الحقني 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 الحقني. روح روح تعال. ايوه ايوه ساعدني سوي شيء مفيد. يلا يا سعد بساعدك. روح روح البوابة. ما مت. كم نقص منك؟ كم نقص منك؟ نقص مني 4. في واحد مسلسل عند البوابة. كذاب. لو دخلت اتذكر ما يضربون صح؟ خلوني انا ما يحسبوني خويهم، انا يحسبوني خويهم. الله يلعن شكلك انا. انا يحسبوني مالي دخل. احمد احمد انا مالي دخل والله ما... خذ اغراضه من الصندوق. احمد ها. سعد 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 يضربوني يحسبوني انا انت. دمي واحد دمي واحد. انا دخلت العالم انا بامان. دمي واحد دمي واحد دمي واحد دمي واحد دمي واحد. ما سويت لكم شيء انقلعوا. ما سويت لكم شيء يا المبزره. يقرش في نفسك ابعد عني خلني اروح. ما ابي اغراض. ايش في شيء مهم هنا؟ obsidian. ما فتحت الصندوق. جو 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 جو. دخلت مضروب. سعد ترى دخل معنا، ترى دخل معنا. ايوه السلمى في عالمنا، السلمى هنا نربيه. ادخل ادخل خل نجمع محاصيلنا، خل نجمع محاصيلنا، خل نجمع محاصيلنا. قفل الباب قفل الباب. okay 10. كم؟ حط حقتك حط حقتك. وين عين Enderman؟ يا سلام 32. يا عمري مرة حلوة. خليني بسوي واحدة. كيف اسوي سعد؟ ما ادري. ادخل في كتاب على اليسار. ايوه سويتها. Eye of Ender يا عمري. حطها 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 حطها. زبنا يبغانا الحين، يبغانا نذبح اندرمانات. تخيل يا احمد، نحتاج يمكن منها 8 او 9. بسيطة والله، اندرمانات ترى سهلة تذبحها. نبي Enderman بس. إيه، بعدين نخش Enderman بس. ال cave ونروح ندور بال Enderman بس. نذبح Enderman. ايه لا، الحين خلاص. خلاص، نزل اغراض، نزل اغراض، نزل خلنا اغراض. ننام، تعال. خليني انزل بس اغراضي. خلاص خلينا ننام. خلاص كذا.